مرحبا. الانتخابات النيابية القادمة إن حصلت وستحصل ولن يتمكن جعجع ومعه سلام من تطييرها أو تأجيلها لسنتين، خاصة وأنهما فشلا في إخضاع هذا المجتمع اللبناني المقاوم على مساحة الوطن ونسيجه الاجتماعي والثقافي، كما فشلا في هزيمته بعد هذا المسار الحكومي الطويل في تنفيذ الإملاءات الأمريكية وتأييدها لكل المؤامرات إلى جانب بعض السفراء ولجنة الميكانيزم وغيرهم، كما وفشلهما في محاولتهما الدؤوبة لتغيير عقيدة جيشنا اللبناني الوطني ودفعه إلى مواجهة أبنائه من اللبنانيين في جنوب لبنان، كما في تحقيق التصادم والتقاتل بين اللبنانيين ودفع البلد نحو حرب أهلية. فكانت رسالة الرئيس بري بالأمس واضحة جدا عندما قام بخطوة تقديم طلب ترشحه لهذه الانتخابات. بالعودة إلى موضوع الانتخابات، فهذا الاستحقاق هو استفتاء وطني حقيقي على مشروعين يتصارعان في لبنان في هذه المرحلة التاريخية الخطرة والدقيقة جدا، وفي ظل تلك التحولات الجيوسياسية والمخاطر الاستراتيجية التي تتهدد لبنان والمنطقة بكاملها. نعم، هي استفتاء على مشروع لبنان الوطني الواحد الموحد لجميع أبنائه، المقاوم لمشروع إسرائيل الكبرى والصامد في مواجهة مشروع الشرق الأوسط الجديد وحماية لبنان، وعلى المشروع الصهيوني الأمريكي الهادف إلى دعشنة المنطقة وإحلال الفوضى فيها وتدميرها وتقسيمها وتحويلها إلى كنتونات كونفدرالية إثنية مذهبية وطائفية متناحرة فيما بينها، خدمة لتلك المشاريع التي تتهدد وجودنا وحدودنا وهويتنا وخيراتنا، مياه، نفط وغاز وثقافتنا وحضارتنا وتاريخنا. لذلك يجب على اللبنانيين فهم حقيقة هذا الصراع والتحصن بالوعي الوطني والإنساني والخروج من هوياتهم الطائفية والمذهبية المغلقة وتحمل مسؤولياتهم الوطنية ولو لمرة واحدة، والوقوف على حد سيف الانتماء إلى لبنان فقط والتمسك به وطنا نهائيا لجميع أبنائه، والتصويت له كخيار استراتيجي يحفظ لبنان العصي المقاوم وتنوعه ويحمي وجوده، وبالتالي يسقط المشاريع المهددة له. فخيار لبنان المقاوم تنصهر فيه كل المذاهب والطوائف، ويسقط فيه مشروع التقسيم والتفتيت، وتسقط معه المزارع الطائفية أيضا، وربما يستكمل لاحقا بإسقاط هذا النظام السياسي البالي الفاسد والفاشل، فنتمكن من العبور إلى الدولة بمفهومها الحقيقي، بمعنى نضال شعبي في سبيل مشروع وطني حقيقي، وعدا ذلك نفاق وزيف وتحشيد وتجيش وعصبيات وتكريس للطائفية، عندها على لبنان وشعبه السلام.